كما تعودنا على الجمهور ديال المنتخب الوطني، فيما مشى كيبلبلها، بحال في المونديال ديال كاس العالم 2022، العالم كامل بقى كيشوف الجمهور ديال المنتخب المغربي ومستغرب منه بهذيك الطريقة ديال التشجيع اللي كيشجع بها. وحنا معروفين اصلا، المغاربة معروفين، عندك الجمهور ديال الرجاء، عندك الجمهور ديال الوداد، عندك الجمهور ديال الجيش الملكي بركان، وجمهور بزاف ديال الفراقي ديال المغرب، عندهم واحد الجمهور واحد التشجيع راه ما يمكنش، والعالم كامل راه كيشهد بهذا الشيء هذا، من طريقه التيفوات اللي كيطلعوا الرجاء والوداد، والديربي اللي كان ديال كاس العرب ديال 4-4، راه العالم كامل تفرج فيه والعالم كامل استغرب بهذاك الجمهور هذا.